مساء الخير. هيدا هون ملعب فؤاد شهاب، هيدا هون الاوتوستراد، هيدي هون ال rond-point اللي بتطلع صوب محل جديد نخبركم عنه اسمه بط تشيز. يلا واصلين. هيدا هون حريصة highway، هيدا الطريق بيوصل طلوع وهو ذاته نزول. نجي لهون، هيدا البط تشيز، meat and cheese. يلا نشوف شو عنده. Dairy products. Bonsoir. اهلا اهلا اسطى. يعطيك العافية، ينعاد عليكم يا شباب، ان شاء الله كل شيء تمام. اول شيء مبروك، يعني ان شاء الله سبع بركات. اللي بيفتتح بهالايامات business هذا قبضاي. يلا الله يوفقك، الله يوفقك. و business وقبضاي واسعار حلوة و quality super، هذا صار. مصلحتنا نحن تحت 30 سنة. ايه. وعم نعمل اسعار لك اسم الله بشهر. ايه. كثير حلوة، يعني منافسه جدا. برافو على كل شيء لحوم. كل لحم بلدي، هذا الغراب لحم بلدي، كل يوم بيطلع لحم بلدي وغنم. اسم الله، اسم الله. اسم الله. Very good, very good. مرحبا يا شباب. هات لنشوف كمان قصص spicy، بهارات، بيض. هون نحن بغدير، المنطقة هون غدير، دخلك اسمها غدير. حارة صخر. حارة صخر. حارة صخر. طلعت حريصة. شوية شغلات هيك سلبات، لبنة معزة بكذا موديل. منظرهم بشهي. هون مش قادرين نشم ريحتهم، بس منظرهم بشهي. خي كله home made انتو شغلكم؟ صحيح، كلهم هودي home made، شغلنا انا ست اشتغلنا هون. ايه خي الله يوفق، الله يوفق. لكن حتى ال design وال logo هالتفاصيل كله مدروس على، كله مشغول على.